One second. نبدأ. One second. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وصار على نهجهم وخطاهم إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أيها الإخوة الأحباب، مرحبا بكم وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري أن سيدنا عبد الله بن مسعود جاء للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا عبد الله اقرأ علي، أي اقرأ علي القرآن، حديثه في المشهور. فقال: يا رسول الله أقرأ عليك وعليك أنزل، يعني القرآن أنزل عليك، أقرأ أنا عليك القرآن؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ فإني أحب أن أسمعه من غيري. فبدأ سيدنا عبد الله بن مسعود يقرأ من بداية سورة النساء إلى أن وصل إلى قول الله عز وجل: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال: حسبك. يقول عبد الله بن مسعود راوي الحديث: فنظرت فإذا عيناه تزرفان، أي عين النبي صلى الله عليه وسلم تبكيان. معنى حسبك يعني كفاك، يعني امكث إلى ها هنا. ولذلك من أسماء الله تبارك وتعالى اسم الله الحسيب. احنا بنقرأ من أسماء الله عز وجل اسم الله الحسيب. يعني ايه يا اخوانا الحسيب؟ يعني خلينا نعيش في هذه الدقائق البسيطة مع اسم الله عز وجل الحسيب. الحسيب بمعنى الكافي، أن الله عز وجل يكفينا شر الهموم، وأن الله تبارك وتعالى يكفينا شر الهموم. الله تبارك وتعالى قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها النبي حرض المؤمنين على الايه؟ حسبك الله، يعني كفاك الله عز وجل. حرض المؤمنين على القتال، ثم قال له: حسبك الله، أي أن الله تبارك وتعالى هو كفيلك وهو ناصرك. فحسبنا، كلمة حسبنا لما واحد يجي يغضب من واحد أو واحد يظلم واحد، للأسف الشديد نحن نستعملها استعمالا خاطئا. يقولوا إيه؟ حسبنا الله ونعم الوكيل فيك يا أخي. يا أخي كلمة حسبنا الله ونعم الوكيل كثير منا يفهمها فهما خاطئا، يقولها عندما يتضرر وعندما يقع عليه الظلم. وإنما من الواجب علينا دائما أن نقول حسبنا الله ونعم الوكيل في السراء وفي الضراء. لماذا؟ لأن حسبنا الله ونعم الوكيل معناها أي أن الله عز وجل هو كفيلي وهو معيني وهو سندي وهو قائدي، فتقال دائما في السراء وفي الضراء، يقولها الإنسان دائما على كل حال. فالحسب تأتي في اللغة العربية بالمعنى الأول بمعنى الكافي، والحسب بالمعنى الثاني تأتي بمعنى الشريف أو الشرف، شرف النسب. العرب كانوا يمكثوا بعضهم مع بعض، وكل منهما يفتخر بأجداده، فيقول: أنا حسبي فلان، يعني جدي فلان. وكل منهما يفتخر في قبيلته أن له كم من الشعراء في هذه القبيلة، ويقول: أنا حسبي فلان الشاعر. الحسب هنا بمعنى النسب وبمعنى الشرف. ولذلك جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم عندما قال: تنكح المرأة لإيه؟ لأربع. لإيه؟ جمالها ومالها ولحسبها. يعني إيش حسبها؟ أي لنسبها وشرفها في قومها. المعنى الثالث للحسب أن الله عز وجل حسيب، بمعنى أنه سيحاسب العباد. خلينا يا أخوانا نقف يعني دقائق معدودة حول الحسب، أي المحاسب للعباد. وإن تكن، الله عز وجل يقول: وإن تكن مثقال حبة من إيه؟ من خردل نأتي بها إيه؟ وكفى بنا حاسبين. يعني أننا محاسبين العباد على كل صغيرة وكبيرة يفعلونها. سبحان الله العظيم، الكثير منا يعني عنده عدم نزاهة، عنده نزاهة في الطاعة، يعني يكون العمل فيه طاعة أمامه ويتنزه عن هذا العمل. سبحان الله العظيم يا أخوان، إحنا عندنا كثير من الأوقات والله عز وجل كما قال: ما تكن مثقال حبة من خردل نأتي بها يوم القيامة. العلماء يقولون: فما بالك بما هو أكبر من مثقال الحبة من الخردل؟ إذا كان مثقال الحبة من الخردل سوف يحاسبك الله عز وجل، فما بالك بما هو أثقل من ذلك. الإمام الحسن البصري يقول: يأتي الخلق أمام الله عز وجل يوم القيامة يسألون حتى عن القطمير، يسألون عن صغير أعمالهم وكبيرها، ما يخفون وما يسرون، حتى يقفون أمام رب العباد فيسألهم عما يخفون من أعمالهم وما يسرون من أقوالهم وأفعالهم. سبحان الله العظيم يا أخوانا، إحنا يجب ألا نتنزه في الطاعة،
يعني عندك إذا كان عندك طاعة تستغل الطاعة يا أخي. سبحان الله، التابعين كانوا يعلموا أبنائهم، العلماء التابعين كانوا يعلموا تلاميذهم، كانوا يعلمون طلابهم أن يستغلوا الأوقات. الإمام إبراهيم بن أدهم رضوان الله عليه كان معه كثير من التلاميذ، فكان يأخذوا رحلات ترفيهية ما بينهم وبين، يعني ما تظن أن العلماء كان حياتهم كلها قاعدين في المساجد لا، كانوا يأخذون طلابهم ويخرجون ويأخذون رحلات خلوية يتفكرون في خلق السماوات والأرض. فإبراهيم بن أدهم كان من عادته إذا أخذ التلاميذ أن يقول لهم أننا أمامنا مسافة لهذه الشجرة مثلا، نستغل هذه المسافة في قول سبحان الله، وإذا قطعناها نأتي إلى عندما نصل إلى هذه الشجرة نأتي إلى هذا الحوض، نستغل هذه المسافة في الحمد لله. يعني كانوا يستغلون، كانوا يقطعونها بالمسافات ويقيسون أوقاتهم بالأعمار. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم عندما تعبت السيدة فاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم من عمل البيت، واشتد عمل البيت عليها كما تتعب أي يعني مرأة من نسائنا في عمل البيت، فتحدثت مع سيدنا علي فأنها تعبت من عمل البيت. سيدنا علي إيش قال لها؟ اداها أطوايس كده صغيرة، قال لها اذهبي إلى أبيك إلى رسول الله فاطلبي منه جارية، فيعني اطلبي منه خادمة لك. فذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، طب تعالى معي، أنا أروح لوحدي، تعالى معي بس عشان تتكلم معه وتبقى من المتحدثين معي. فذهب سيدنا علي مع السيدة فاطمة يطلبون خادمة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم نظر إليهما وقال لهما ألا أخبركما عن شيء هو أسمى عند الله عز وجل من الجارية في ميزان حسناتكم؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال إذا أويتما، هو ما بيقولش الكلام لفاطمة وإنما بيقول لعلي وفاطمة، إذا أويتما إلى فراشكما قبل النوم. طبعا كلنا الواحد لما يجي مع مراته آخر النهار قبل النوم إذا كان عنده وقت بقى يقعد يتسلى، يقول لها إيش عملت النهارده؟ ونقعد نتكلم وإيش سويتي، وتجيب له يعني السلري بتاع، يعني تجيب له السمري بتاع كل اليوم على بعض، تجيب له ملخص كده تقول له عملت النهارده رحت كذا وكذا وكذا. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يربينا ويعلمنا، يقول إذا أويتما إلى فروشكما قبل المنام فقولا سبحان الله 33 مرة، والحمد لله 33 مرة، والله أكبر 34 مرة، فذلكم 100 في اللسان و1000 عند الرحمن. سبحان الله العظيم، يعني في الثواب وفي الأجر عند الله عز وجل. سيدة فاطمة أخذت النصيحة، نجيب لها خادمة، راحت خلت النصيحة، فبدأت هي وسيدنا علي بعدها تقول بعدها بأسبوع واحد والله وكأني لم أشعر بألم ولا بشدة إرهاق أو بعمل في بيتي أبدا. طب ليش يا إخواننا إحنا ما نستغل هذا الأمر في بيوتنا؟ ليش ما تجيش أنت وزوجتك آخر النهار وتقول لها كلي معي؟ سبحان الله، وكل زوجتنا تعبانة متعبات، تقول لها كلي سبحان الله، يلا أنا وأنت سبحان الله. أنا قلتها في مرة لإخوة كنت بشرحها لإخوة باكستانيين في مسجد، وبعدين الأخ الباكستاني كان بيشتكي، قلت له يا أخي خذ النصيحة دي. راح بعدها وقال لي والله العظيم هذه نصيحة جيدة. قلت له هذه ليست من عندي وإنما هي من الفارماسي بتاعت النبي صلى الله عليه وسلم، جايبها من الصيدلية النبوية. سبحان الله العظيم، الإنسان يستغل كل أوقاته في ذكر الله وفي تسبيح الله تبارك وتعالى في التقرب إلى الله عز وجل، لأن الله تبارك وتعالى سوف يسألنا يوم القيامة عن كل صغيرة وكبيرة من أعمالنا. احنا يا إخواننا بنتنزه في الطاعة. يعني الأخ اللي هو درايفنج اللي هو سواق التاكسي، ليش ما ياخد الوقت وهو بيقطع؟ أنا وأنا رايح العمل الصبح ليش ما استغلش الوقت في ذكر؟ أقول النهارده والله أنا عندي ذكر سبحان الله، أبدأ من أول ما أروح وأنا جاي أقول الحمد لله، ثاني يوم الله أكبر، سبحان الله العظيم. وهذه قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم هي الباقيات، العلماء شرحوها وقالوا هي الباقيات الصالحات، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والباقيات الصالحات ربنا ذكرها في سورة الكهف، خير ولا خير من الدنيا وما فيها أم ليست بخير؟ خير عند ربك. يعني سيدنا سليمان عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والتسليم فيما ذكره الإمام ابن كثير في التفسير أنه ذات يوم كان راكبا البساط، كان يركب سيدنا سليمان بساطه ومعه كثير من الإنس كان يحملهم على البساط، يعني البساط كان زي البلان دلوقتي زي الطائرة بالضبط. المهم فرجل يعمل فلاح في الحقل، فهذا الإنسان الذي يعمل فلاح في الحقل نظر فوجد البساط بتاع سيدنا سليمان فقال يا آل داود لقد أعطاكم الله ملكا عظيما. رجل بيتعجب، أعطاكم الله ملكا عظيما. فنقل الله عز وجل هذه الكلمة
في أذن داود، في أذن سليمان عليه السلام، فأمر البساط أن ينزل إلى هذه الأرض، أن ينزل إلى هذه الأرض. فلما نزل قال يا رجل ماذا قلت؟ قال خيرا، لم أقل إلا خيرا. قال ماذا قلت؟ قال قلت قلت من أعطاكم، بيتعجب يعني أهل التعجب، من أعطاكم هذا الملك يا آل داود. فقال أيها الرجل، سيدنا سليمان بده ينصح، أيها الرجل فوالله لو قلت سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لكان خيرا لك خيرا لك عند ربك، وخير من ملك سليمان ومن ملك آل داود عند رب السماوات والأرض. الله أكبر. لو قلت سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لأن ربنا سبحانه وتعالى قال عنها أنها البقيات الصالحات. أنا أسألك دلوقتي، وين ملك آل داود؟ أين ملك آل داود؟ هل هو باقي ولا زال؟ زال ولا باقي ملك آل داود؟ زال. لكن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله باقيات أم زائلات؟ باقيات عند الله عز وجل. ملك آل داود لم نعرفه إلا من القرآن الكريم. سبحان الله يا أخوانا، يجب أن نستغل كل الأوقات في ذكر الله تبارك وتعالى، في التقرب إلى الله عز وجل. ما تفوت وقت إطلاقا، لأن الله الحسيب سوف يحاسبك يوم القيامة عن كل أعمالك صغيرها وكبيرها، حتى عن الشيء القليل. ولذلك سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم كان يعلم ذلك. وسيدنا عمر يقول حاسبوا، المقولة المشهورة بعض الناس بتظن انه حديث عن النبي، هو ليس حديث عن النبي، وانها مقولة لسيدنا عمر: حاسبوا انفسكم قبل ان تحاسب، كلنا عارفين، وزنوا اعمالكم قبل ان توزن عليكم. كلنا موقوفون امام الله تبارك وتعالى. ولذلك يجب علينا ان نقف مع انفسنا وان نسال انفسنا عن كل صغيرة وكبيرة. يا اخوانا، الموت ياتي الينا فجأة، وسوف نسال امام الله تبارك وتعالى. بعض الاخوة يقول والله أنا في المستقبل إن شاء الله أنا ناوي أرجع إلى الله وأتوب إلى الله. يا أخي، ما الذي أخبرك؟ ربما يأتيك الموت، ربما يأتيك المرض، ربما يأتيك عائق يمنعك من أن تصل إلى هذا الأمر. الأمر بيحتاج إلى الرجوع وإلى التبكير بالرجوع إلى الله تبارك وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث هذا مذكور في البخاري، سيدنا أبو هريرة، تعرفين أبو هريرة وصلته بالنبي صلى الله عليه وسلم كانت صلة قوية. هذه الصلة، هذا الحديث يبين لنا ألا نشك في شيء، وأن نعيش مع الله تبارك وتعالى مع الحسيب الذي سيحاسبنا، وأن نخف من الله تبارك وتعالى. سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه ذات يوم خرج، كان يعني شديد الجوع، اشتد بالجوع، ما في حاجة في بيته، حتى قال الحديث البخاري: حتى كادت كبدي أن تنفطر، يعني خلاص تتقطع. سبحان الله. فقال: خرجت أطلب طعام، فوقف في الاستريك كده في الشارع بره، فوجدت عمر، فهو يستحي من عمر، يقول لي: يا عمر أنا بدي أكل، جيب لي أكل. يستحي من سيدنا عمر، الصحابة كان عندهم حياء. فقال له: يا عمر، آية من كتاب الله عز وجل أريد أن تفسرها لي. قال: ما هي يا أبا هريرة؟ قال: قول الله كذا، قال: تفسيرها كذا، السلام عليكم يا أبا هريرة. خد بعضه ومشي، اتكل على الله. خلاص، ما مستحي يقول له، مستحي يكلمه ويقول له أنا جوعان. انتظر شوية سيدنا أبو هريرة يقول: فانتظرت فوجدت أبا بكر. الله أكبر. سيدنا أبو بكر الصديق يأتي بعد سيدنا عمر، فلما جاء برضه مستحي يقول له. فقلت: يا أبا بكر، آية من كتاب الله عز وجل فسرها لي. قال: وما هي؟ قال: قول الله كذا، قال: تفسيرها كذا، السلام عليكم. الاثنين كانوا مشغولين ومشيوا. فقال: فاشتد الجوع بي حتى كادت كبدي خلاص تتفطر وتتقطع. قال: فوجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم، شوف الرحمة العالمين، يأتي. فلما جاء قلت: يا رسول الله، بده يحط له السؤال برضه زي ما حط له اهو يقولوا: قلت: يا رسول الله، آية من كتاب الله فسرها لي. قال: وما هي؟ قال كذا. قال: يا أبو هريرة، لا آية ولا غيرها، تعال معي. النبي صلى الله عليه وسلم عرف في عين أبي هريرة رضي الله عنه ما يريد، أن ولا آية ولا تعال معي البيت. يقول: فأخذني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى البيت فقال: أجوعان أنت؟ شوف يا أخوانا الصحابة، النبي كان بيشعر بالصحابة كيف كان شعوره بالجوع، كان يعرف من عين الصحابة، كان يعرف من عين الصحابة إذا كان جوعان، إذا كان يحتاج إلى مال، إذا كان عنده مشاكل في البيت، إذا كان مضطرب. يقول: فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم في بيتي فجاء بإناء فقال: هذه شاة عندك أو شاة، احلبها لنا أبو هريرة. يقول: فحلبتها للنبي صلى الله عليه وسلم حتى امتلأ الإناء. فقلت: خلاص بدي سيدنا أبو هريرة ياخذها ويحطها بقى، خلاص جعان بقى المدة. فقال: يا أبا هريرة، إن إخوانك من أصحاب الصفة قد أصابهم من الجوع مثل ما أصابك.
قال له بعدين يعني يا رسول الله؟ قال له روح نادله. هي العمليه ناقصه. ده انتوا عارفين اصحاب الصفه كام؟ كام هم؟ 70 صحابي. ده هم كلها ابناء، ولو جاب الصحابه دول العمليه هتخلص. فسيدنا ابو هريره العمليه كلها حديث في البخاري، العمليه كلها يعني هي مش ناقصه. هو قال لك انا اشرب انا والرسول وخلاص وانتهى الامر، او اشرب انا. سبحان الله. قال فذهبت فدعوت وناديت لاهل الصفه 70 واحد من اصحاب النبي. قال فاسقيهم يا ابا هريره. سيدنا ابو هريره شك بقى، خلاص بقى ده عبال ما كل واحد عبال ما يوصل لل70، عبال ما يوصل له يبقى العمليه انتهت، خلص الامر. فسيدنا ابو هريره يقول فسقيت كل واحد منهم، كل واحد ياخذ له مسقه من اللبن حتى بقيت مسقه صغيره في الاناء. هيشرب بقى خلاص، 70 شربوا وبقى شويه. فقال انا اصابني من الجوع مثل ما اصابك يا ابو هريره. خلاص النبي اللي طلب خلاص، فقال خلاص بقى اديهم لسيدنا النبي وانتهت بقى الموضوع. ما في بقى قال لك اديهم شويه الباقيين للنبي صلى الله عليه وسلم وما معي شيء، انتهى الامر. يقول فاعطيت النبي صلى الله عليه وسلم. يقول سيدنا ابو هريره في الحديث فوالله ما وضع النبي صلى الله عليه وسلم فمه على الاناء واعطاه الي حتى عاد امتلاء اكثر مما كان. الله اكبر. الاناء امتلأ يا اخوانا، سبحان الله العظيم. يقول فاخذته فشربته. خلاص النبي شرب والاناء عاد. قال فشربت. قال بعد ما شرب سيدنا ابو هريره شرب. قال اشرب يا ابا هريره. قال شربت يا رسول الله. قال اشرب ثانيا. قال شربت يا رسول الله. قال اشرب ثالثا. قال والله شربت حتى ان اللبن كاد ان يخرج من اصابع قدمي، يعني البطن اتملت والعمليه اتنفخت خلاص شربت. قال اشرب يا ابا هريره حتى لا تظن الظنون بركبك. اوعى تشك ابدا فيا ولا باصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، حتى لا تظن الظنون في ركبك وفي من معك. يا اخوانا المسلم لازم أن يكون حسن الثقه باخيه المسلم. النبي صلى الله عليه وسلم بده يعلمنا كيف يكون حسن الصله، كيف يكون حسن القربه بين المسلمين بعضهم وبعض. الله سبحانه وتعالى سوف يسألنا يوم القيامة الحسيب، سوف يسألنا عن أعمالنا صغيرها وكبيرها. أنا لا أريد أن أطيل عليكم، ولكن أنا سعدت حقيقة بهذه الجلسة الطيبة المباركة. وأنا كنت بدي أتعرفكم على نفسي بس خلي التعريف لغدا إن شاء الله بإذن الله. فإحنا عندنا إن شاء الله إذا أتيح لنا الأمر حلقة ليكتشر بكرة تكون طويلة بعد صلاة العشاء إن شاء الله. فنتمنى أن بعد صلاة الجمعة إن شاء الله سنؤديها، ثم نأتي في الليل بعد صلاة العشاء عندنا حلقة وموضوعها في غاية الأهمية والله أخوانا ينفعنا، وهو من أهم المشاكل التي تقابل الجالية الإسلامية في أمريكا إن شاء الله. موضوع الدرس غدا عن الاختلاف ووسائل الاختلاف وأسباب الاختلاف وكيف ننزع الاختلاف وما هي الأسباب التي تؤدي إلى الاختلاف بين المسلمين وكيف نرفع هذا الأمر عن أمتنا إن شاء الله. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يتقبل منا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت على الحق أقدامنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا قبل الموت توبة. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في أولادنا وفي أزواجنا وفي ذرياتنا وفي بناتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. جزاك الله خير شيخ أسامة سعد ضيفنا.